صباح الخير سناب شات، كيفكم؟ شو اخباركم؟ حزروا لي عم وشوش وعم وشوش الساعة 9:30، البيت نايم. انا ما عجبني النظام فقررت اني اتصرف. طلعت هلا فيقت ماما وبابا، قلت لهم لا بالغتوا. وفي عنا هون على اساس امبارح يلا و9 بنروح على الجيم وحركات. انا بفرجيك، حرام كمان نايم عن نايم على الكنباية. لا. Wake up. عن جد؟ عن جد. انت 10 مو 9. لا انت حكيت 9 امبارح. 9 10. Okay, it's 9:30. على فكرة نحن صرنا صار لي من الساعة 6:30. قوم، it's 9:24. الله يسامحني بس هذا النظام اليوم بده ينتهي. البيت كله بده يكون فايق الساعة 6. الساعة 6 البيت كله بده يكون فايق. حاسة حالي عم بسترجع ذكريات لأنه اجيت على الجيم اللي كنت اتدرب فيه من انا وعمري 16، وجاي هيك سلم على الكل، جاي اتدرب يعني وشوف اذا في شيء متغير. بس عن جد اخر مرة اجيت لهون كان قبل ما اتزوج بيوم. عرسي كان 8/5، انا 7/5 كنت هون عم ودع الكل. Wow. Literally ودعت المدرب، ودعت كلهم كلهم. فهيك ان شاء الله يكون حتى المدرب اللي كان يدربني، مايك. مايك كان يدربني، مسكني من انا عمري 16، حتى انا كنت اتدرب قبل ما يكون عندي 16 بس بال classes، عرفت؟ مو gym gym. بس وقت بلشت weight training كان مع مايك. فهذا المكان، yes، عندي لكل مكان. شو حلو، اشتقت شوف الخضار هون. هيك ملعب جولف بيكون. هلا باخذكم tour، بعيشكم الاجواء. ان شاء الله ما يكون في شيء متغير هيك يعني، hopefully. طلعوا مغيرين في اشياء هون، صار قسم cardio. بس انا بتذكر my gym هيك، بس كان قبل في رسومات وفي فعاليات، هلا صار كله gray. هذا الدرج بعد leg day. Literally كنت كل يوم من هون اجي على ال gym. I think بتعرفوا يعني في فيديوهات. Wow، لا كثير مغيرينه. Okay، عم وين وين وين؟ هيك ورا العمود. Okay، خلينا نروح نسلم على مايك. انا ما خبرته اني جاي. لازم لسه المدربين نفسهم عم بيزبطوا المكان كله renovation، عاملين soft opening شكلهم. ولا good morning، good morning، ولا good morning لكل حدا، ولا كل حدا good morning.